بسم الله والصلاة والسلام عليك يا حبيبي يا رسول الله. مرحبا بكم البنات في قناتكم مع أم عماد. إن شاء الله تكونوا كامل لاباس عليكم وبخير وعلى خير. بعد ما طولت عليكم الغيبة ليكم وحشة بزاف بزاف، والله عرام عرام، والله لا توحشتكم البنات وتوحشتكم بزاف بزاف. اليوم رجعت لكم بالفرح، وهذا الفرح راح يكون في داري. راح نديكم معايا نشاركوا مع بعض فرح عرس بنتي. راح نشارك معاكم كامل تفاصيل هذا العرس، ولا يعني البعض من تفاصيل هذا العرس، من التحضيرات، بداية من التحضيرات واش وجدنا قبل العرس، وتحضيرات حنة باباها وحنتها ويوم اللي اداوها. يعني راح نشارك معاكم كامل تفاصيل هذا العرس. كما راكم تشوفوا هنا هذا يعني التحضيرات اللي وجدناهم من قبل، كنا مع المناشف والمغارف، يعني كامل تعرفوا كاينين تحضيرات قبل العرس فيها جريات وخرجات وحط منا ودير منا هذا كاطو هذا. المهم l'essentiel يعني تعرفوا كامل هاد التفاصيل. هنا انا كنت مدايره la couleur في ال doré، يعني وحدت la couleur في ال doré. عندي هنا المناشف والمغارف حطيتهم في هذا ال sachet كما راكم تشوفوا. عندي ال sachet اللي راح نحط فيه الخبز واللي نغلفوا به les tables، يعني كامل وحدتهم la couleur في ال doré. هذا اللي راح نحطو فيه الخبز يعني تاع الخبز، وهذا المناشف وال sachet اللي نغلفوا به les tables. وبهذا الفيديو البنات راح نشارك معاكم حنة باباها وتفاصيل الاخرين تاع العرس، راح نشاركها معاكم ولا راح نحطها لكم في فيديو واحد اخر ان شاء الله. هنا هادو هما التحضيرات نتاع الحنة يعني اللي وجدناهم. هادو المناشف كما راكم تشوفوا، هادو ثاني مناشف كنا شكلناهم على شكل ورود باش نزينوا بهم la table تاع الحنة ولا قاعدة البنات. وهادو التوزيعات نتاع الحنة، هادو يربطوهم اليدين، يربطوهم البنات اليدين، فيهم الشمعة كنا درنا فيهم الشمعة وهذيك الوردة. يعني هنا la couleur ال rose، بنتي حنتها دارتها في la couleur ال rose، دارتها في ال rose بهذا الشكل. بالنسبة للمناشف كنا خرجنا يعني درنا عليهم اسمها، يعني لصقنا عليهم اسمها، خرجنا اسمها درناها على المناشف. هنا كما راكم تشوفوا حنة ايمان العروس، يعني ايمان. وهذو التوزيعات اللي راح نوزعوهم على ضيافنا وعلى البنات اللي حضروا حفلتنا. هنا يعني كنت عندي rouge à lèvres، عندي vernis، عندي الحلوة، عندي هذو les boulettes هذو تاع البنات، يعني شكلت يعني كل حاجة درت منها شوية. درت هاد les boîtes ولا هاد القفوف في ال rose، يعني راح كل قفة واش نحط فيها، يعني وحدة راح نحط فيها rouge à lèvres مع هذيك الحلوة نتاع ال nougat، ووحدة نحط فيها ال vernis، وحدة نحط فيها يعني كل حاجة كل قفة واش نحط فيها بهذا الشكل. وراح نوزعوهم على البنات، كل وحدة راح يعني كي تجي خارجة تدي الهدية تاعها بهذا الشكل. هنا la couleur كنا استخدمنا ال rose. بالنسبة للبنات اللي يعني سقساو عليا، نحب نشكركم ونشكركم بزاف بزاف. حابة نشكر كامل البنات اللي راسلوني واللي عيطولي واللي بعثولي ام عماد وين راكي، ام عماد طولتي الغيبة عندك من رمضان ما حطيتي لناش، ام عماد كانش مكان، ام عماد. المهم حابة نشكر كامل البنات اللي سقساو عليا، وكثر خيركم والف الف الف شكر ليكم وبارك الله فيكم. يعني والواحد ما لقاش واش يقول، والله يكثر خيركم. يعني سقسيتوا عليا يعني يعني حسيت باللي يعني عندي عائلة واحدة اخرى بدون يعني بلا عائلتي، كاينه عائلة واحدة اخرى تخاف عليا. والله يعني اللي سقساو عليا كامل كثر خيركم. ام عماد يعني طولتي الغيبة، ام عماد كانش مكان بالك مريضه، ام عماد يعني على ما تحطيلناش، ام عماد ما تحكميش طلبيات. يعني سقساو عليا البنات وكثر خيركم. نقول لكم يعني رديت يعني هاد البنات راني رديت لهم في الخاص، ونزيد نرد لكم هنا في العام. نقول لكم يعني عندكم حق، يعني عندي من رمضان يعني ما حطيتش في القناة، ما حطيت لكمش يعني فيديو. يعني كانوا عندي طلبيات في رمضان، يعني كان programme تاعي مشارجي في الطلبيات، يعني رمضان كامل وانا كنت يعني مشارجيه في الطلبيات. وبعد رمضان يعني كنا حددنا la date نتاع العرس، ما كانش يعني عندي الوقت انه نزيد نحط لكم ولا نحكم les commandes ولا طلبيات باش نخدم. على هذا كنت يعني ما قدرتش نشارك معاكم اي تفاصيل نتاع اي حاجة. اما بالنسبة للبنات اللي قالوا لي باللي سمعنا باللي قفلتي القناة وبطلتي يعني ما تخدميش طلبيات يعني حبستي كل شيء، قول لهم لا لا حبيباتي، ما كانش حاجة اللي تخليلي اني نقفل قناتي ولا نبطل يعني les commandes تاعي، نبطل يعني ما نخدمش طلبيات. كان عندي ظرف، وماهوش ظرف ماهوش مليح، ظرف مليح. كان عندي عرس كما كنتم تعرفوا كامل، هذو جريات تجري منا دير منا حط منا هز منا اشري منا. المهم راكم تعرفوا العرس ومحاينو. نرجعوا للفيديو تاعنا. هذو هما التوزيعات ولا الهدايا اللي وجدناهم اللي راح نمدوهم لضيافنا ولا البنات اللي حضروا معنا. وهذا هو الغداء تاعنا ولا العشاء اللي وجدناه. عندي هذه الشوربة، يعني هنا هذو كواليس، هذا ما كان ماشي. يعني هذه الشوربة كي كنا نطيبو في الشوربة، وهذه لاصوص تاع الشخشوخة. وباقي الغداء ما صورناش، يعني انا حطيت على اساس تليفوني راهو يصور، mais ما لقيتش، يعني لقيته ما صورليش، يعني لقيت غير هذه الكواليس. يعني كي كنا نطيبو في الشوربة وفي la sauce تاع الشخشوخة، هذا ما كان. يعني الباقي نتاع الغداء ما صورناش، يعني ولا تليفوني اللي ما صورش. وهذه هي الحفلة اللي وجدناها، يعني كيفاش حطينا بهذا الشكل. اما بالنسبة ل la tarte كنت خدمتها عند جنة الرحمن. قولها حبيبتي الف الف شكر ليك، يعني ربي يحفظك وربي يوفقك. جات يعني كيما بغيناها بالضبط، كيما يعني طلبناها بالضبط. يعني خدمتها الله يبارك، ما يعني حاجة top top top. يعني اللي بغات تخدم ولا حبات commander la tarte ولا mini tarte ما عليها غير بجنة الرحمن. يعني خدمتها الله يبارك، حاجة يعني في القمة، ما ملقو ما كل شيء، يعني خدمتها الله يبارك. نعاودو نرجعو للحفلة تاعنا. صلوا على محمد صلى الله عليه، وصلوا على محمد صلى الله عليه، وصلوا على محمد صلى الله عليه، يداوم هذا الفرح ويبارك لمواليه.